كنا تهضر على الانقطاع بون شنو كنت كنقول قلت il y aura alors effondrement escalier ce qui produit vallée appelé un rift continental هذا كيتسمى rift continental دونك هنا اون اسكاليي تيهمني عاوتاني هذا هنا هادشي كلشي تيبان واضح ما كاينش لازم اكسبليكي effondrement يعني ان فيسمون فهمتيني هبوط واحد اب هاد القضيه هنا لي فراكتور الديشيرور ديال هاد البلاك هادي علاش حيت الحراره نايضه السياطه لتحت داكوغ الوغ راه لا شوف شي لانتيرن راه ساهله راه دربو فيها يبونط هنا كيعاود يعطيك دي زيكزامبل فوالا دوبوي 30 مليون داني كيعطيك شوف ديما مسيو العولي كيحاول يعطيك هاش كيبان لك في الارض باش ما تاخذش لا سيونس ما كنقراوش الفلسفه ولا كنقراو الاداب ولا تنقراو كي اكسبيريمونطال راه كتقرا شي حاجه اللي في يديك كتقولها كتشوفها راه لي فولكان كيخرجوا كنفسروهم بالتلتل كنفسروهم بلو بروسيسوس غيني كي غيني او نيفو دو لا بروفوندور دو لا تير الوغ عندي لو بروميير ستاد ديال قلنا نحطك في السياق ديفيرجون دو بلاك دي بلاك لا ليميت دو ديفيرجون بيان سور اللي كنا هضرنا عليها من قبل فوالا لي فرونتيير ديفيرجونت ابري عندي هاد لي ستاد يفا ديتاي لي ستاد عندي ستاد دو بومبمون ريف كونتينونتال le troisième stade, premier plancher océanique, ce qu'on appelle la mer linéaire. D'abord l'évolution, le développement ديال هذا il va se tirer ici, voilà, hop. غيتكون ليا الماء شتيه حيت الماء ديما كي غادي يجي البلاصه اللي فيها واحد الديبرسيون ياك سي فيغ لي دلامون فيغ لا فالي يعني واحد البلاصه فيها طالعه واحد البلاصه هابطه عندي هنا بلاصه هابطه دونك غيجي الماء سي نورمال الوغ قال لك اسيدي كيعاود يفسر لك هنا قال لك étirement se poursuit rift sous niveau sous le niveau de la mer les eaux bien sûr marines ils vont se former il va ça ce qui est très important هادشي هو المهم تعرفوا غتبدا تشكل لينا لا كروت اوسيانيك منين غتشكل ليا لا كروت اوسيانيك اي با غتشكل ليا من لو بازالت اللي طالع ليا من هنا ها هو اللي كيشكلها هي الشيء ديال لا كروت اوسيانيك لا نوفيل كروت هي هادي شتيها ايوا غتبدا تدفع ليا هادشي هذا وبدا تكون ليا لا مير ياك هادشي اللي تحت بلا ما نقراه باش نحاول الوغ قال لك اسيدي افيك لا بورسويت ليتيرمون لو ريفت سان فورس يعني غاودي يهبط اعطي لا كونتينياسيون ديال لو فولكانيزم اوسي تا هو غيكونتينيا. Ce que je vais accentuer ici, c'est la quatrième stade, ou le quatrième stade, pardon, le stade d'océanisation, ou bien ce qu'on appelle la formation d'un océan. الفرق ما بين mer وocéan اللي بغيت ناكسنتوي هنايا كنقولوا mer بحر océan محيط كنقولوا البحر الاحمر ما كنقولوش المحيط الاحمر علاش حيت البحر الاحمر هو ستاد الفرق ما بين البحر الاحمر والمحيط الاحمر هو ان البحر الاحمر مازال في الستاد بحال واحد السيد مازال تيقرا في الابتدائي مازال ما سميوش عليه طالب مازال ايتيديون ماشي ايتيديون مي انا ليف مازال موليت ان ايتيديون باقي ماشي طالب ولكن متعلم ياك انا ليف هو متعلم متمدرس ياك بحال ما هكذاك ميغ مازال ما يعني ما كافياش لا كروت اوسيانيك ما كافياش باش اننا نقولوا سي با اون كروت بيان ديفلوبي شوف هنايا كي مديفلوبي لا كروت اجي تشوف هنايا كي مديفلوبي لا كروت لاحظ لي هاد البلاصه هادي مازال عندي ليسكاليي شوف ليسكاليي هنايا ها هما هنايا لاحظ لي لامبورطونس ديال هاد لا بلاك هادي اجي لهاد البلاصه هادي شوف واش باقي ليا شي اسكاليي هنايا ما بقاوش هما مشاو عندي دي سيديمون هنايا كي فون ساكومولي هاد لي سيديمون هادو منين جايين من لهيه من البلايص اخرى فون ساكومولي سي زايد سيدي الحاجه الثانيه الفرق الثاني شنو هو هذا هو اللي ديتاي خصك ترد ليه البال شوف لا كروت قداش هاد لا كروت لي امبورطونط علاش اون بارل دان اوسيان ياك بس سبق ليك هنايا دايرها لك بالحبه الصفر باش ما تنساش راه لي تري امبورطونط باش كان نحسك شويه معكم راه لي تري امبورطونط باش تعرفوا هادشي ها هي l'élargissement de la mer linéaire par étalement des fonds océaniques conduit à la formation d'un océan de type atlantique مثلا atlantique راه ماشي شي سميه atlantique c'est-à-dire de type atlantique ياك زعما سميه ان اكزامبل زعما هنا قال لك كيستيون افون جوست quelle est قال لك اسيدي افون juste avant l'ouverture de l'océan Atlantique quelle région de la terre était la voisine immédiate du Maroc à côté ouest et bien sûr la voisine غتكون c'est l'Amérique du Nord voilà la réponse
en fermant l'océan, ce qu'on appelle la forma, l'histoire. ياك كنعاودوا لا ريكونستيتيون دو ستوار غنعرفوا بلي المغرب ها هو المغرب شتيه ها المغرب كان لاصق مع كندا شتيها وتحلي هذا لوسيون هذا هو اللي فاش كنعوموا دابا سميتو لوسيون اطلنطيك هذاك الشيء اللي كان قال فيجنير شتيه راه صحيح غير ما عرفش ماشي ما عرفش ما كانش عنده لابتيتود باش انه يفسر هذيك الوقت ما كانوش بزاف ديال الحوايج معروفين واخا شنو عرفنا في هاد لا فيديو هذه ليكسبليكاسيون هذه لا ديفيرجونت لا ليميت ديفيرجونت فيها 4 تيب 4 ستاد بروميي ستاد هو لو بومبمون علاش لو بومبمون حيتاش تو سامبلومون عندي واحد لاكتيفيتي au niveau de le noyau externe du noyau externe ياك bombement et fracturation شنو هي fracturation fracturer quelque chose يعني je fracture كنهرس le deuxième stade rift continental troisième stade premier plancher océanique mer linéaire يعني mer linéaire le quatrième stade océanisation océan type atlantique alors هادو هما لي 4 types عندي هنايا شنو عندي bien sûr لاحظتوا باللي التكون ديال القشره المحيطيه او bien ce qu'on appelle la création magmatique la création magmatique يعني la création de la croûte magmatique ياك هادي اش كتسمى هادي كتسمى ان دورسال ميديوسيانيك هادشي هذا كله اللي كنهضروا عليه راه سين دورسال هادي ان دورسال هادي ان دورسال غير في واحد في واحد لو ستاد غير هذا الستاد الثالث هذا الستاد الرابع الاخر الستاد الاول ولكن راه سي دي دورسال كلهم سي دي دورسال داكوغ هادي دورسال لا دورسال سي كوا سي اون ليميت دو ديفيرجونت ياك عندها هاد لي 4 ستاد ديال فورماسيون دان اوسيون ou bien d'un bassin صراحه الا بغينا نقولوا سي لا فورماسيون دان باسان ماشي دان اوسيون هي صراحه غير قال لكم سيو العاودي ان اوسيون باش تقدروا انكم تستوعبوا اما هو ان باسان ماشي بالضروري يكون عامر بالماء كاع يقدر يكون خاوي ما فيهش الماء بحال مثلا هذا الشكل اللي عندي هنايا هو دايروا لك هنايا مثلا ها الماء كاين هنايا ها البلايص ما فيهمش الماء ها حتى هذا ان باسان هذا كاين دي باسان باغ اكزومبل بالنسبه للناس ديال الجيولوجي اللي يكملوا في اس 3 يعرفوا هذا الشيء هذا الوغ داكوغ دابا غنهضروا على لي زانومالي Alors les anomalies, bien sûr, c'est dans ce cours-là, alors les anomalies, ça nous montre l'autre vidéo, il y a une question, bien sûr, concernant هادشي هذا اللي شرحت طرحوها في الكومونتير نعاود نحاول ندخلها في باش ما نحاولش ندير بزاف ديال لي فيديو نحاول نشرح لكم وندوز دغيا ياك لي زانومالي نعطيهم ندير اون بيتيت فيديو بوحدهم نشرحهم ونشرح لا ليميت دو لا كونفيرجونت ونحاول نجيب لكم دي زانيماسيون الا قديش داكوغ دونك حتى دابا عرفنا لا ليميت دو ديفيرجونت اي بيان سور لا تكتونيك دي بلاك لا لي سيلول دو كونفيكسيون حاولوا ديروا الترخيص ديالكم على هادشي هذا كامل اللي قلت فيه حتى هادشي ديال الاولى راه عندكم جوج ديال لي كور يعني يحط لكم لي ديتاي اتونسيون راه يحط لكم لي ديتاي هذا علاش كنديطاي معكم مزيان واخا غنحاول ان شاء الله غدا ان شاء الله نحاول نلوح لكم la deuxième vidéo دابا هاد لا فيديو هادي la deuxième vidéo نحاول نلوحها لكم demain ان شاء الله d'accord ديال la suite de ce que j'explique bien je vais enchaîner bien sûr ça avec ce que je vais expliquer demain d'accord si vous avez des questions n'hésitez pas à les poser dans les commentaires ou bien sûr contactez-moi je vais déposer mon profil Facebook vous allez le retrouver dans la description. N'hésitez pas si vous avez des questions de les poser bien sûr. Je vais essayer de répondre. Donc merci de votre attention et bon courage.